اللي عندهم اضطراب ما بعد الصدمه، فاش كيوصلوا للنعاس كيقولوا بان الحلم كيديرش le rôle ديالو. Okay، donc هنا غنربطوها حتى بال nightmares، بالكوابيس، لانه الكابوس، النظرية الثانية شنو كتقول لك؟ كتقول لك بلي ان الدماغ كيعطيك واحد القدرة على انك تعاود الصدمة بواحد الالم كبير باش تقدر دير داك la réaction اللي كان خصك دير. كيفاش دير؟ Oui. فرويد شنو كيقول؟ باش نرجعوا لفرويد، ما قلناش، فهمتيني؟ كيقول لك بلي انه علاش كنتصدموا؟ كنتصدموا لان ما درناش réaction. ولا لاحظتي، من بين الاعراض ديال ال post-traumatic stress disorder هي répétition، سواء في الاحلام سواء في la réalité، ان الشخص دائما كتلقاه كيعاود نفس الحدث. علاش؟ لانه les mécanismes de défense ديالو ولا الدماغ ديالو اش كيحاول؟ كيحاول يخليه يعاود الصدمة باش عل وعسى يدير ديك la réaction اللي اللي كان خاصو. غفولاها. وفين تغفولات؟ Normalement d'un côté تشد تكبتات في l'amygdale، بقات واحد l'intensité كبيرة اللي كتخلي الدماغ في ال REM sleep ما كيعالجش دوك les informations. داك الشيء علاش في la technique psychanalytique كيقول لك بلي انه ال patient فاش كيجي عند le psychanalyste كيجي باش يعاود، كتوقع واحد الحاجة اللي كتسمى le transfert، انه كي déplacer ولا كينقل دوك الاحاسيس اللي كيحس بهم vers داك le psychanalyste، كيبدا يبان ليه هو داك الشخص اللي ظلمو. علاش؟ كيعيش معاه نفس اللحظة اللي كان خصو يعيشها في la réalité باش ينقص الاثر.